السلام عليكم les amis، ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. اين الرجال؟ وغادي نقول لكم سبب العنوسه شوالا. سبب العنوسه هي النساء كاع ديتو المناصب، ما خليتوش بلاصة الراجل. دروك نتوما النساء مي تقدبوا البلايص، الرجال شي يقدبوا. سبحان الله، تروحي للسبيطار تلقاي غير نساء، تروحي الادارة غير نساء، بلديه غير نساء، la poste غير نساء. الراجل وين راهي بلاصة هنايا؟ انا ما فهمتش على بها دروك الناس راهي تحرق. الرجال راهم يحرقوا، ما يقدرش يتزوج. دوك تقول لها اللي تكون خدام، هي قادبه الخدمه، هو مش خدام. كاين واحد البلايص لازم يديهم الراجل، دايزهم مراة. شغل الراجل علاه كيما نقولوا نقصت قيمته ونقصت هيبته وما راش يقد يتزوج وما صاي المناصب كاع داوهم النساء. المراة بلاصتها باينة، كيما نقولوا مثلا كيما نقولوا sage-femme، هكا كاين بلايصهم باينين. سبحان الله، قرات طبيبه تروح طبيبه. كاين واحد البلايص كيما نقولوا الادارة هكا، البيرويات، collège، يا الرب العالي، دايرين مراة وراجل عند الباب عساس، كاين زوج رجال، collège complet. باش نقول لكم البلاصة تاع الراجل والله ما بقات. collège complet تصيب فيه راجل واحد اللي هو عساس برك، تصيب مديره، معلمات. وعلاه الرجال وين راهم؟ وين راهم الرجال؟ علاه ما يدوش مناصب؟ هادو ما يخدموش؟ ما يستاهلوش يخدموا؟ هادو ما يدوش بلاصة باش يديروا عائلة؟ درك انت كي تعطي poste لمراه وتخلي الراجل، هو المراة تولي تقول لك الراجل تيكون خدام باش نديه. هنا ما يكونش، ما غاديش يكون زواج، ما غاديش يتزوج وما غاديش يدير عائلة وما غاديش ياسس دار وما غاديش، خاطر صاي ما عندوش خدمة. هي لالا عندها خدمة وما عندوش خدمة. ما تزعفوش مني نسا، انا ثاني مرا كيفكم. شي انا نسيبورتي راجل يخدم من الاخر، خاطش الراجل القيمة تاعه نقصت في المجتمع، نقصت بسبة هذا الخدمة وكاع اللي ما كاش، les postes ما كاش. سيبه قاري رب العالي داير ال dossier تاعها تحته وقاعد، راهم يمدوها غير النساء. هذه يكون يخزروا فيها غاية، اقسم بالله يسيبوا يحسبوا شحال les postes في l'Algérie، يسيبوا غير نساء، غير نساء ما كاش. تسيبي 1000 مراة تسيبي في وسطها راجل يخدم برك، راجل واحد يخدم في 1000 مراة. صافي ما كانش، ما الرجال شغل كسروهم حناوهم. صاي دوك تولي المراة غلابة على الراجل. ما جاياش، الراجل عندها مكانه، عندها قيمة، عندها بلاصة، لازم شغل لازم يدي poste تاعه باش يولي راجل وباش يقوم بالمسؤولية تاعه، باش يتزوج. باش درك هو مسكين من يقرا ويتعب ويطيح وينوض، ومن بعد تجي لاله مراة بالمعرفة تدي بلاصة وهو يقعد يشوف. ما مسكين صايد تقفل عليه 30 40 ما يتزوجش. والمراة كي تعطيها ال poste، المراة ماشي كيما الراجل، صاي تعجبها هذيك تاع نخلص نخدم، صاي انا ما على بالي حتى واحد، ايا تولي تقلش، ما تتزوج ما والو، تيفوت هكا. هذا هو سبب العنوسه من الاخر، هذا هو السبب تاع شحال من مرا ما تزوجتش. بصح كون جاو قاعدين الديار ما مصايبين ما يديروا، والرجال عندهم les postes ويخدموا، كون تقول لك صاي جاني هذا خدام معليش يخلص ثلاثة نديه normal. درك هي كي تكون خدامه وتخلص ثلاثة تولي تحوس على واحد خدام ويخلص اكثر ومنا. شوفوا والله زعما ما صرت ما نقول انا. هذيك شغل باش ديت هذا النظرة، شغل وليت كي ندخل للبلايص ما نسي ما كانش، mais وليت نشوف سبحان الله ما كاش، كاين غير نسا في كل بلاصة، غير نسا. تيبع عساس حاطين مرا عساس، ما تحطش مرا عساس، حط راجل. ما كاينش سبحان الله. مديره تيبي مديره، ما تيبيش مدير، وديك المديرة متزوجة عندها ولادها وتيبيها غير كيما نقولوا المراة. من الاخر المراة كي تكون بولادها وعندها مسؤولية ما تقدش تجيري صوالح واحد اخرين، صاي عطيها للراجل. كي الراجل قاعد في الدار مكمل والمراة قاعدة تخدم. فايدة الله يهديني ويهدي الجميع. انا ضرني قلبي، ما نكذبش عليكم، ضرني قلبي زعما من الناحية هذه. شغل صاي تحس باللي الراجل بدا ينقرض في المجتمع، في الخدمة كيما نقولوا، باش يقدر poste يخدم، صاي راهم منقارضين، ما كانش نهائيا. كيما قلت لكم تسيبوا 1000 مراة في وسطها راجل واحد خدام، ونقلبوا الدوسيات غادي تخلعوا. ايا المهم الله يهدينا ويهدي الجميع. ايا وشوفوا شوفوا عاودوا النظرية غاية في هذا الموضوع، غادي تسيبوا عندي الصح. ايا والسلام عليكم.